أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود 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 لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود
لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود
لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.